مقدم، جبت لك اليوم واحد الخبار بنيكته. هاك كون على بالو حضر ليمان او قول اش كاين. وحشين. واش حسن مول البغلة العرجه او لا حسن السمك ذوقني ولا حسن القرواط؟ وحسن مول البيكوب. بغيت لك الربح، اتسلغى معايا الهضرة فين غاده، راه عنده البناء العشوائي. يا ودي هادشي راه ما فراس حتى واحد. ذوقني راه طلع 2 طون ديال الحديد هاو 50 سيمة وجوج فياجات ديال الرملة مع الجوج تاع الليل. زيد. راه بغى يبني حمام وبيت في السطح حدا الروبيني. واني هذا ود المقدم راه ما فراسكش حتى هي. ذوقني مول الدجاج تا هو راه مجوج بنته، هاو داير لها القاعة ودير الدجاج والسفه وجيبو 700 يتفرج ليه تا هو. هاو نزيدك، بغيت لك الربح، عطاها في الصداق 60,000 او مؤخر صداق 40,000. وصافي، كنت بنقول لك ثاني على ود سعيد ساعة تكون في راسك ود المقدم. نقضي حاجة لراسك، راه الداخلية هذه داكشي اللي لابسو تا كنعرفو قبل ما تلبسو. لا، ما لابس والو. قدم قدم، وانت داكشي اللي جاي تقولوا لي راه في راسو كامل. اش فراس؟ هاك كون على بال يا تا علاش جاي تنهج. والموطور ديال الخدمة مقدم؟ تيق بالله مالو راه في الدرب. كاينه درب ترى داو. دوه يا ودي يا ودي، عرفتي تعيتي وجيتي دل ديالك ودوه. ذوقني ممتلكات الدولة يتسرقوا، كون على بال اليوم نجبدو. ودير خدمتك المقدم.